السلام الدراري، معكم ايوب خلفاوي. فيديو جديد. اليوم غنهضروا على المكملات الغذائية. الا كنتي باغي تشري المكملات الغذائية، اي مكمل غذائي اول مرة غتشريه، كنصحك تفرج هذا الفيديو. المهم الدراري، المكملات الغذائية، راه المكملات الغذائية ماشي هو واحد الحل سحري، وانما هو حل جذري. يعني الا شريتي داك المكمل راه ماشي غيغير لك الجسم ديالك. انا كنهضر على جميع المكملات، الانواع المكملات. كاين انواع الاستشفاء العضلي، الضخامة العضلية، زيادة الكتلة العضلية، وكاين زيادة قوة التحمل يعني الطاقة، و زيادة حرق الدهون. هادو كاملين مكملات ماشي هما حل سحري. بزاف ديال الرسائل كيوصلوني في الواتساب ولا فيسبوك باللي انشي هاد المكمل باش نوصل لهاد الجسم، باش نزيد هاد الجسم. لا خوت، راه انما غير غتضيعوا فلوسكم. نهضروا عاوتاني دابا بواحد نزيدو نتعمقوا في الموضوع. فاش كتبغي تشري مكمل اش كدير؟ كتسلف، كتجمع الفلوس، كتحاول تمقشش وكتحرم راسك من شي حوايج اللي هما مهمين في هذه الحياة باش تمشي تشري مكمل اللي غتشريه مرة واحدة في حياتك وما غتعاودش تشريه. المكملات كيبغيو الدراري استمرارية، يعني الا شريتي مكمل خاصك تكمل في داك المكمل. راه الا شريتيه وقطعتيه راه ماشي غترجع عندك الجسم اللي كنتي فيه، لا، ولكن كمل. انا كنفضل باش تشري داك المكمل ب 70 فرانك، 700 درهم ولا 600 درهم ولا 1000 درهم ولا 800 درهم، نفضل تمشي تشري به ماكله. وانت اللي باغي تشري مكمل الغذائي في الاول راك انت ضعيف الشخصية، باغي توصل لذاك الجسم دغيا، يعني انت ماشي رياضي، انت باغي غير باش تبان. هذه هضره واقعية، هضره ديال بصح. انا دزت من ديك المرحلة، وبزاف ديال الدراري غيتفرجوا في هذا الفيديو ويكونوا دوزوا هذه المرحلة. راه الا شريتي داك المكمل راه ما غاتبدلش الجسم ديالك، راه ما غيتبدلش الا ما كنتيش انت باغي تبدلو. نعطيك بيت عامر بالمكملات، الا ما كانتش عندك واحد الارادة والعزيمة باش انت تغير هذيك الخنشه ولا ديك الطاسه، راه ماشي هي اللي غتغيرك. والدراري كنصحكم اللي ما كتنيش بواحد la tendance عالية، واحد قوة التحمل وباغي يوصل لذاك الجسم، راه واخا تشري المكمل انا كنضمن لك باللي ما غيتغيرش الجسم ديالك وغيبقى هكاك. ياما دراري مشيت معاهم وشراو مكملات غذائية، داز الشهر سولتهم، تسالات الخنشه، تسالات الطاسه، تسالات ال boîte ديال المكمل، ما زاد والو، زاد شي شوية ما عرفت ما هو براسو شنو كيدير، كيخرج من الحديد، ما كيبقاش يدير الحديد، كيخرج. علاش؟ حيت هو كنعول على هذيك الخنشه وعلى ديك الطاسه هي اللي غتغير الجسم ديالك، راه ماشي هي اللي غتغير، ما عمرها غتغير. راه انت العقل ديالك هو اللي كيخليك تغير الجسم ديالك. الا العقل ديالك قال لك بلا تغير الجسم ديالك كتغير الجسم ديالك. فقراء اغنياء كلهم ممكن يغيروا الجسم ديالهم، انما بالارادة، راه ماشي بالمكمل. نتحدى اي واحد، جيب لي واحد كيستعمل المكملات الغذائية، وجيب لي واحد عنده واحد الارادة وباغي يبدل الذات ديالو وباغي يوصل لذاك الجسم ديالو، غتلقى هذاك كيزيد على هذا، واخا هذاك موفرين له جميع المكملات وهذا وهذا وهذا. انا ننصحكم راه يا واخا تستعمل ال whey protein، تستعمل الكينات، تستعمل المحفزات، الهرمونات كالتستوستيرون وغير ذلك، ال BCAA، les acides aminés، راه ماشي هما اللي غيغيروا الجسم ديالكم. راه بقى عليكم هاد الهضرة هادي تتيقوا هاد الدراري، ما باغيكش تضيعوا فلوسك. حيت شحال من واحد كنعرف جوج دراري شخصيا، معرفة شخصية، مشيت معاهم شراو مكملات، واحد كان شرا gainer وواحد كان شرا whey protein. دازت شهر ولا دازت 40 يوم، سالات داك الطاسه، جا عندي قال لي خويا ما زدت والو، ما هادي ما زدتش، ما هادي ضيعت فلوسي. شنو دار؟ خرج من الحديد. وانما فاش كان قبل كيتريني بلا داك الشيء، ما كانش عامر راسو بداك الشيء، بقى في الحديد، حيت كيقول غنزيد شوية بشوية. هو فاش كيستعمل داك المكمل يصحابو كياخذ واحد الهرمونات، يعني دغيا غيوقف. لا، هادوك مكملات غذائيه، خرجوهم الناس اللي عندهم واحد النقص في حاجه، وخرجوهم لاعبين كمال الاجسام اللي كيعوضوا الوجبات ديالهم الكبار باش ما يعمروش المعدة بداك ال scoop ولا داك الحس، داك الكاس اللي كياخذوه من داك المكمل، باش ما يعمروش المعده، باش ما يعيوش الكلاوي ديالهم كاع داكشي اللي كيخليك تصفي، والكبده ديالهم باش ما يعيوهاش، كيعطيوها غير مكمل، مثلا ثلاثة الوجبات ماكله وثلاثة عبارة عن مكملات غذائيه، باش كيخفوا حتى على الذات ديالهم، كيخفوا عليها من داك قوة الماكله. وهذا كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. راه الا كنتي باغي شي مكمل، ما نمنعكش شي مكمل، وانما خاص تكون عندك اراده من غير داك المكمل، باللي قادر تغير الجسم ديالك، وان شاء الله غتغيرو. وخاص الارادة الدراري، الاراده. وراه كلشي كاين في الانترنت. الا كنتي باغي تريني، دخل تريني وما تعولش على المكمل الغذائي، حيت راه ماشي هو واحد الحل سحري. ولا استعملتي داك المكمل، راه ما غتوليش بحال داك اللي كاين في الصورة ديالك. وانا ماشي ضد المكملات الغذائيه، انا براسي كنستعمل المكملات الغذائية وديما كنستعملهم وكيعجبوني، وكيعجبني نستعمل المكملات الغذائية حيت كنرتاح فاش كنت كنستعمل المكملات الغذائيه. ولكني واخا هكا كناكل وما كنخليش هو الركيزة الاساسية في النظام الغذائي ديالي، كنخليه ديما غير واحد، غير باش كنسد النقص اللي عندي في داك النظام. خصوصا حنا في المغرب ولا حنا في الدول العربيه، الله يحسن العوان، ماشي كلشي كياكل مزيان، ماشي كلشي عنده اللحم في الدار، ماشي كلشي، شحال من حاجة ناقصه عندنا في الديور. باش نكون واقعيين، كنلتجؤوا للمكملات الغذائية باش كيزيدونا داك الاحتياج ديالنا. ولكن باش تكون نتايا باغي تستعمل داك المكمل باش تبدل الجسم ديالك، راه ماشي هو اللي يبدلو لك الدراري. كنتمنى الدراري تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. الا كنتي جديد، اول مرة كتشوفني، تابونا معايا في la chaîne، وإلا عجبك الفيديو دير j'aime، بارطاجي مع الدراري، بارطاجيو الدراري. تهلاو في راسكم، نتلاقاو في فيديو الجاي.